القسم راح يكسر قلب العباس. في من تحلفه وحلفك بالصدق على الراس يا اخواني، حلفك بالصدق على الراس يا اخواني، تدري بزينب الحرة يا عباس، هي مشتوفة وتجر حصرة يا عباس، وتدري بزينب ولدك ايدك يا عباس، هي مشتوفة وتجر حصرة يا عباس، تصيح منين اجيبنك يا عباس، اريد الحاجة منك يا عباس، وبنحر حسين احلفنك يا عباس، اريد الحاجة منك يا عباس، وبنحر حسين احلفنك يا عباس، اريد الحاجة منك يا عباس، وبنحر حسين احلفنك يا عباس. اجيتك سيدي وخدودي تتعفر، علي جيتك سيدي وخدودي تتعفر، طحت بشدة من الآه ما أقدر، طحت بشدة من الآه ما أقدر. هسه المريض يقولوا له روح للهند، أنا أقول لهم دكتور أبو فاضل للهند قالوا لي روح لو تقدر، للهند قالوا لي روح لو تقدر، قلت لهم طبيب الطاح وتوذر، قلت لهم طبيب الطاح وتوذر، أدرى وما يخيبني يا عباس، هو اللي يطيبني يا عباس، أدرى وما يخيبني يا عباس، هو اللي يطيبني يا عباس، أسوان شلون أعوفنك يا عباس، أريد الحاجة منك يا عباس، وبنحر حسين أحلفنك يا عباس، أريد الحاجة منك يا عباس، وبنحر حسين أحلفنك يا عباس، أريد الحاجة منك يا عباس، وبنحر حسين أحلفنك يا عباس، أريد الحاجة منك يا عباس، وبنحر حسين أحلفنك يا عباس. جروفك ما تجف يا سيد جروفك، هذا البيت المفارق اخوه، المفارق عزيز عليه ينكسر قلبه والله. جروفك ما تجف يا سيد جروفك، جوارك وجينا اليوم ونطوفك، جوارك وجينا اليوم ونطوفك. شو تقول ابو فاضل؟ شلون الحاجة الطوطايحة جفوفك، شلون الحاجة الطوطايحة جفوفك، شلون حسين جاك ويقدر يشوفك. لا تلطم لا تلطم، اسمع انا ذكرت الخوة وطلبون مني الملا، قال اريدك تنعى وحق الاخو على الاخو، واريد من الزهراء فاطمه ما تحرمك من اخوك، وان ينصر شبابنا في الجيش العراقي والمجاهدين في امير المؤمنين. هنا زينب واقفه باب الخيمه وتنتظر خبر العباس. هنا الروايه تقول الحسين رجع للمخيم محني الظهر، رواية تقول مرتين او ثلاث مرات الحسين يسقط على الارض يريد بس يوصل خيمة زينب. زينب شافت الحسين راحت خويا ابو علي رجعت والعباس ماكو وياك. الحسين رفع راسه على زينب يقول يا خويا يا زينب راح اخونا، خويا راح اخونا، خويا راح كان بريحة ابونا. كرامة لابو فاضل تجلس، بدو اروح لك، خلنا نكمل براحتي. ابو فاضل كرامة لابو فاضل، بدو اروح لك. قول كرامة للعباس تجلس، انا خادم لك وابوس رجلك تجلس، بدو اروح.